أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا كل شيء خلقناه بقدر. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستقر. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الله أكبر. إنا كل شيء خلقناه بقدر. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. الله الله سبحان الله बहुत खूब ما شاء الله ما شاء الله. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستقر. سبحان الله. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. سبحان الله ما شاء الله. الله أكبر الله أكبر. سبحان الله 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 ما شاء الله ما شاء الله. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله
سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله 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 ما شاء الله الله أكبر إن المتقين في جنات ونهر ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله في مقعد صدق عند مليك مقتدر ما شاء الله ما شاء الله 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 في مقعد صدق عند مليك مقتدر ما شاء الله سبحان الله سبحان الله في مقعد صدق عند مليك مقتدر بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ما شاء الله ما شاء الله الشمس والقمر بحسبان الله الله والنجم والشجر يسجدان ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله والسماء رفعها ووضع الميزان الله أكبر الله أكبر ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن ما شاء الله خلق الإنسان علمه البيان ما شاء الله الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان سبحان الله سبحان الله سبحان سبحان الله. الله سبحان سبحان الله الله. ما شاء الله ما شاء الله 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 ما شاء الله ألا تطغوا في الميزان الله الله ما شاء الله ما شاء الله وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله سبحان الله وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان سبحان الله
والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله والحب ذو العصف والريحان ما شاء الله ما شاء الله الله ما شاء الله والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان سبحان الله ما شاء الله والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان ما شاء الله ما شاء الله صدق الله